السلام عليكم l'équipe، مرحبا بكم. المهم خوتي، جيت نهضر لكم على احسن مشروع شفتوه في حياتي، هي تربية الدجاج الابيض كما راكم تشوفوا في les serres كما نقولوا، ولا قيطون، ولا كل واحد كيفاش يقول له. المهم يا خوتي، احسن مشروع لتربية الدواجن كما يقولوا لها برا بالعامية ومشهورة الريشة البيضاء. خوتي، اللي حاب ينجح في حياته يدير هذا المشروع، اللي عنده قطعة الأرض ولا المهم خوتي يكري ولا الله يسهل. كاين حاجة برك، أنك تكون خدام وتهلا في النظافة أيضا بزاف بزاف، والباقي على ربي سبحانه. انت اخدم، ما تهاونش، هذا مكان، parce que الدجاج هذا ما يبغيش المرض وما يبغيش الحفن. تهلا فيه يتهلا فيك. وهذه هي خوتي، اللي حاب يبدا يبدا على بركة الله وينتكل على ربي سبحانه، والباقي بينك وبين الله ان شاء الله. هيا السلام عليكم.